إذا تريد تنجح من الصف الثالث متوسط وتحصل على المعدل العالي بكل سهولة، ادخل إلى تليجرام وانضم إلى قناة حمزة عباس وقناة أستاذ ثالث متوسط. طبعا المعرفات أمامك، روابط القنوات موجودة أسفل الفيديو بالوصف. هاي القنوات تحتوي على كل شي جديد راح يفيدك. وأكيد لا ننسى بوت حقيبة طلاب الثالث متوسط. هذا البوت يحتوي على كل احتياجاتك من ملخصات، كتب، وزاريات، شروحات، أسئلة وغيرها من الأمور المهمة اللي تحتاجها، وأكيد بشكل مجاني. هذا البوت تقدر تعتمد عليه بدراستك وبكل امتحاناتك. أيضا المعرف موجود أمامك والرابط موجود أسفل الفيديو بالوصف وأيضا بالتعليق المثبت. كل الأشياء اللي دا نقدمها هي مجانية، فانضم واستفاد.